لا الشيخ الكملي ولا غيره من الشيوخ، انتم تتاخذوا وتتداولوا وتستعملوا داكشي اللي تيقولوه علينا حنا المشارقه العرب. فاش تتكلم وانت حاط رجلك ليه، تتكلم بمركزيه مشرقيه. هادشي علاش انا تنقول للمغاربة حنا خصنا نقراو تاريخنا بمركزيه مغربية موريه وطنية. تنقول انا امازيغي الاخر عجمي، وضوح، انا امازيغي الاخر عجمي، ما تيفهمنيش العجمه. العجيب في الامر هو انه تتلقى شي شيخ تيقول لك العرب والعجم. على انت عربي محطوط في الشرق حتى تقول العرب والعجم، تتقول الامازيغ والعجم. راه الا ما غيرناش هذا الشيء وبدينا تنفكروا بحال هكا وحاطين رجلينا مزيان في المغرب وقابطين فيه، راه غنبقاو على الهامش، غنبقاو على الهامش. راه هذا الشيء علاش انتم راه شفتوا في ال Coupe d'Afrique، انتم شفتوا نتيجة لهاد التربية وهاد القراية العوجه. المغربي تيشوف مشرقي تيبان له ما شنو، تيولى امامه لا شيء، خصو يرحب به وخصو يوكلو فابور وخصو يضايفو وخصو يتنيتو ويعنقو. هذا تيعتبر راسو وذيل واثار للاخر. لا ما يمكنش هادشي، ما خصناش باقي نقبلوا به. لا، هادشي دارتو المدرسة، داروا التربية نتاع الشيوخ، هاد الخطاب اللي تيروج الان. ولكن heureusement انتم دابا مزيان، انتم شفتوا دابا في هاد ال Coupe d'Afrique مزيان، انتم دابا بديتوا تتفكروا وبان لكم انه الخطاب نتاعنا راه صحيح، راه صحيح. احنا ماشي ندعو الى التمركز على الذات واقصاء الاخر وهذا، لا، ما ندعو اليه هو انني انا نعرف تاريخي ونعرف انني عندي خصوصية وننطلق منها عاد نتعامل مع الاخر، ماشي نتعامل مع الاخر وانا ما كاينش خاوي خواء. نعرف راسي شكون، امازيغي موري، عندي تاريخ، عندي قيم، عندي اخلاق، عندي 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 عندي، ونتعامل معك انت الاخر. هذا ما ندعو اليه. وانتم تتشوفوا الان للاسف تيجيو يضحكوا علينا، تيجيو يضحكوا علينا لدرجة ان مغاربة تيمشيو يشجعوا فرق واحدة اخرى وتينتقد الفريق نتاع بلادو، وانا الفريق نتاعي واخا يخسر نشجعو، وما غاديش نشجع شي فرقه واحدة اخرى كيف ما كانت، نشجع فرقتي وما ننتقدهاش انا.